القرن الأول الهجرة من بالنسبة لابن عباس اكتشفنا اللي عنده تناقض. مرة يقول الممارسة الفنية حلال، مرة يقول حرام، ومرة يقول مانيش عارف اللي هي حرام ولا حلال، وانت قرر أيها الفنان اللي هي حرام ولا حلال. هذا وعطيت أمثلة وقريت أمثلة. آخر مثال قريته اللي هو معبر جدا النجم يفهمون من كثير من الأشياء، ونلقاوه زاد هو في سنن البيهقي، انفرد سنن البيهقي بالفتاوى بتاع ابن عباس في الفن أكثر من بقية التسانيد. هذا كله مش ما زيكوش وقت وين تلوج ولا نمشيو مباشرة لمحمد رواس قلعة شيء اللي هو يعطي معطيات، يعطي لي دوني فقط، ما يفرضش عليك فهم معين للفتاوى الصحابة. فبالتالي بالنسبة للقانون، حكاية القانون تدخل زائر الدار ابن عباس، يلقى ابن عباس عنده قانون، والقانون فيه تماثيل. ايش معناها تماثيل في السياق هذا؟ معناها تصاوير بارزة. تصاوير بارزة. التصاوير البارزة هذه قالوا أنا سمعت بيك تقول أن التصوير حرام. معناها كيفاش نشوفك أنك معناها عندك هنا تصاوير بارزة في القانون؟ قالوا يا أخي ما ريتش اللي النار قاعدة تحرق في التماثيل هذيك كالصور الحيوانية وكالصور الإنسانية. وبعد سكت، بعد نادى الغلمان بتاعه أو غلام الغلمان بتاعه قال لهم اقطعوا رؤوس هذه الصور الحيوانية وهذه الصور الإنسانية. يعني بعبارة أخرى كان ما دخلش الزائر ظاهريا ابن عباس ما كانش باش يقص رؤوس، لكن كانت الامور مش تمشي طبيعيه. القانون ياما ما نستعملوش، بالتالي الصور الحيوانيه والصور التمثاليه ماهوش باش نمسها لنا، نجم نخليها تحفه ما نمسش القانون حر نستعملوه. بالتالي بارك الله فيك سيدي احمد شويه معناها سيدي احمد على كل حال. بالنسبه يعني بالنسبه لل يعني النجم كان يحط القانون ابن عباس حتى الفيل الغلام ولا الزوجه تحط تحته النار. في نفس الوقت نجم النار توصل له، نجم التمثال النار توصل له. هذا ثانيا. ثالثا قطعان الراس وقتها فكر فيه ابن عباس، ما فكرش فيه سابقا. نمشيو للنص المقدس اللي هو القرآن، ما فيش حتى معناها اختلاف. سنن البيهقي تجي تقول لي حديث هذاك باطل، تجي تقول لي حديث نشكك في السند بتاعه إذا غير ذلك. بالنسبة للقرآن، القرآن فيه بعض الآيات تمدح التماثيل، بعض الآيات تذم التماثيل. معناها سليمان الحكيم، سليمان الملك، يعملون له ما يشاء من محاريب، من عمارة دينية، عمارة دينية، من محاريب وتماثيل وجفانا من محاريب وتماثيل وجفانا كيفاش تلحق؟ وجفانا وقدورا راسية. صحيح. فبالتالي فما الرسم على الجفنة، الرسم على الفخار، وفما في نفس الوقت تماثيل، فما نحت، وفما يعني هذا هو. بالنسبة لعملية الذم، كانت الذم خاصة مع إبراهيم الذي اعتدى على اللي سماه هو ما هذه الأصنام التي أنتم لها عاكفون. بالنسبة للعكوف، البابي كان مذموم واللي أفضى لك النحت هذاك. بالنسبة للشكر السليماني كان ممدوح واللي هو أفضى لك النحت هذاك. فبالتالي النجم ما نلقاش أنا تناقض بين المقطعين القرآنيين، المقطع اللي يخص بابل والمقطع اللي يخص مملكة سليمان. الفن بتاع مملكة سليمان، النحت بتاع مملكة سليمان نحت
فيه الشكر، معناها بالتالي مش معناها الشكر، معناها المسألة تتطلب تحليل، نلوج كلمة شكر في القرآن الكل باش نجم نطلع كونسبتياليزاسيون كلمة شكر، وشنو هي خصائص هالفن النحتي هذا السليماني. يعملون له ما يشاء مع العلماء، ما همش يعني ابن عباس هو بين ضفرين هو اللي مش يمشي للفنان التشكيلي ويقول له اصنع لي هذا. سليمان مش يمشي للفن التشكيلي ويقول له اصنع لي. بالنسبه ابن عباس ما عملهاش العمله هذه في الكوفه. كذلك داوود كان يمارس الفن الموسيقي هو بنفسه، معناها زبر يعني ألف، يعني في نهاية الأمر الزبور هو نص دعائي موسيقي. النص الدعائي الموسيقي نشيد الأنشاد زاد كونتيك دي كونتيك تاع ولد سليمان، يعني داوود مصنع المزامير أو الزبور باللغة القرآنية. زبر يعني ألف، كان كومبوزيتور، معناها بالتالي كان مؤلف موسيقي، كان زابر باللغة الفارابية، كان زابرا، باللغة القرآنية كان يصنع الزبور. وزبر يعني ألف كومبوزي. وبالنسبة معناها بالنسبة لسليمان كان اهتمامه بالفن التشكيلي، ويعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفانا كالجواب وقدور الراسية. فمانيش باش نقولش معناها كالجواب، مش نخرج عن الموضوع هي. بالتالي معناها بالنسبة للإنجاز الفني الكبير بتاع إبراهيم كيف جاء مكة، الإنجاز الفني الكبير بتاعه كان المكعب اللي اسمه الكعبة. المكعب اللي اسمه الكعبة ينجم سي قبيل باعتبار أنه مدرس في المعهد العالي في الفنون الجميلة بسوسة، يعطينا شنو هي قيمة الإنجاز الإبراهيمي هذا، شنو هي قيمة العبقرية النحتية أو العبقرية التشكيلية بتاع إبراهيم، فنان إبراهيم، مش النبي إبراهيم. ناخذ منه حويجة، عندنا عقلية ديكارتية للأسف، عقلية تحليلية. نعم. قاعدة رياضية لنوم الدور يعني كما هو الذي يساعدهم حتى الرياضيون يعرفوا اشكال فيها الاكسجين والتدفق. النجم من بعد في فنة انت ولا سي قبيل فيما بعد انت معناها عندك فكره في نفس الوقت هو عنده فكره، ويعني فما انجاز تشكيلي، فما انجاز نحتي عمله يستحق الاهتمام، مش عادي في العالم. الكعبه مش عاديه في العالم. يعني هذا هو بالنسبه. وفما مدح قراني للانجاز التشكيلي هذا، فما انجاز تشكيلي اسمه الكعبه، فما شكر كبير. بالتالي ابراهيم حطم الاصنام بتاع بابل طردته وجاء مكة وعمل إنجاز تشكيلي زيادة على إنجازاته الدينية الكبرى. ما نجموش نفصلوا، أما للأسف أنا فصلت بين الفن الديني بين الكعبة والدين الإبراهيمي، ما نجمش نفصل. والنجم نقول مبدئيا القرآن ما عندوش مشكلة مع الموسيقى باعتبار مدح الزبور برشا مرات. فما مقاطع من الزبور موجوده في القران الكريم، انا صحف ابراهيم وموسى، والكثير من المقاطع الدعائيه للزبور اليوم النجم نلقاها زاده في القران. يعني انها معناها النجم نلقاها بعض الادعيه هي نفسها موجوده في الزبور. بالنسبه كذلك فبالتالي ما يلزمنيش نفصل بين الموقف الابراهيمي من فن التشكيل في بابل ومحاولة بناء فن تشكيلي جديد في مكة. ما يلزمنيش نفصل بين ما يلزمنيش نفصل، يلزمني نلقى تأليفة سنتاز بين الأطروحة ونقيض الأطروحة. يلزمني والتأليفة جديدة. معناها بالتالي يلزمني نلقى تأليفة باش نفهم موقف إبراهيم
بالفن. يلزمني نلقى تأليفة باش نشوف يعني معناها نفهم علاش كانت عنده القرآن مشكلة مع الموسيقى السائدة في مكة في الفترة هذيك، الشعر السائد في الفترة هذيك، وفي نفس الوقت مدح للشعر للذين يعني في الشعر الذي ينتصر للحق ولكذا كذا، وعنده مشكلة مع شعر الغواية. مانيش باش نقرا سورة الشعراء أنها طويلة، لكن يبدو من خلال ابن عربي يقول في التفسير بتاعه أن سورة الشعراء هي سورة الفنانين. كيف يدير سورة الفنانين؟ يرى أنها من الأول للآخر تتناول علاقة الفن بالمقدس، سواء من الأول يقول الحاجي نجيب صلحني يا محافظ حزب، معناها علاقة الفن بالمقدس مع موسى، مع نوح، مع في قوم مع فرعون، مع ما نعرفش الترتيب، مش مشكلة حتى كان الترتيب بتاعي غلط بالنسبة لسورة الشعراء، وينتهي بعلاقة الفن بالمقدس في مكة، والشعراء يتبعهم المغاوون، ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وانتصروا من بعد ما ظلموا. شيء مقياس وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. المقطع هذا كله ما يلزمنيش نقص، من دام هي آية واحدة ما عنديش حق باش نعمل نقص. نحاول باش ننظر نظرة نسقية سينتيتيك، نظرة نسقية سينتيتيك، من دام النص هذا يصدر مرة ورق على شخص برك. المشكلة مثلا العهد القديم يصدر طيلة 2000 سنة، بالتالي نجم نلقى تناقضات بين المرحلة الفلسطينية والمرحلة البابلية والمرحلة المنفى ومرحلة الإقامة ومرحلة كذا ومرحلة سليمان. النجم نلقى تناقضات داخل العهد القديم، لكن نسق القرآن من دام هو نزل على شخص برك في مرحلة تاريخية واحدة، نورمالمون يلزمني معناها نبقى يسد، معناها يلزمني نبقى تأليفة يعني بين الموقف الإبراهيمي لهنا والموقف الإبراهيمي لهنا. بالنسبة إذا القرآن نجم نقوله حسب سورة الشعراء اللي هي سورة الفنانين، بالتالي كلمة الشعراء يسمى فمها الشاعر هو الفنان، باعتبار أنها سورة الشعراء تبدأ بمشكلة أن النبي محمد كان شعور بالعجز في التبليغ، حس أن أسلوب الخطابي أسلوب في التبليغ ما وصلش للنتيجة. معناها بالتالي هذا نقول في المقدمة لسورة الشعراء، قالوا أنت الأسلوب نتاعك البياني معجز جيد، ولكن هاني نقول لك يراهم الأسلوب البياني نتاعهم وصل لقلبك مش قلبك، يعني نقصد الإدخال ونجم باش يهيمن على شعب مكة أو على أغلبية السكان بتاع مكة، مش على خاطر أنت الأسلوب البياني نتاعك أقل قيمة من الأسلوب البياني نتاع الشعراء بتاع مكة، انما انهم هما ما عندهمش استعدادات باش يفهموا اسلوبك الفني. هذا نقول في المقدمه او عفوا اسلوبك التعبيري. البدايه هذه من سوره الشعراء، ومن بعد سوره الشعراء قالت له ها مش نوريك اللي الانبياء هم بيدوا اسلوبهم التعبيري في وقت من الاوقات يظهر انه عجز قدام الفن الفرعوني، قدام الفن المصري، قدام السحر المصري. ها مش نوري بانه النبي الفلاني اسلوبه التعبيري عجز قدام الفن في المنطقه الفلانيه، وهكذا تواترت المقاطع هذيك حتى نوصلوا للمقطع نتاع الصراع بين البيان المحمدي وبين البيان الشعري المكي عبد الله بن الزبعري اساسا، اللي هو راس الحربه الشعراء بتاع مكه. قال كلام بعض منه موجود في الطبري، كلام شديد اللهجه وفيه معناها حده
اتجاه الدعوه الجديده الى غير ذلك وتسفيه الدعوه الجديده. فهنا صراع بين اسس اساليب بين بيانين او بين مشروعين بيانيين. فانا اللي يهمني في هذا الكل ما اذا كان لقينا تاليفه في القران علاش فما اضطراب، غنشوفوا ماشي اضطراب في حياه النبي نفسه باش ندخلوا للعنصر الاخير. بالنسبه للنبي المشهد الواضح في علاقه النبي بالفن التشكيلي هو المشهد نتاع فتح مكه اللي خذاه من إن ابن عباس ديتاي، وللاسف الديتاي هذاك مازال مهيمن على رؤيتنا احنا لعلاقه الفن بالمقدس في بلداننا العربيه. دخل النبي مكه، عن علم يلزمني نعلمكم انه ما فهمناش بقعه النبي حطم فيها الاصنام بنفسه. القبيله يلزمها هي تقتنع وتحطم الصنم بتاعها بنفسها، وهذا شفناه في محاضره اخيره عملها حبيب عياد استاذ في كليه ادب بمنوبه في مركز مسارات. معناها حبيب عياد قدم امثله عديده يعني حبيب عياد قدم بالامثله التاريخيه العديده والعديده جدا ما فماش قبيله النبي هو بشارها وحط منها الصنم بتاعها. لا، القبيله لازمها تسكت وتقتنع وهي تحطم الالهه بتاعها. بالنسبه لمكه نفس الشيء، النبي كان ينجم في الليل وهو موجود في مكه قبل يسافر المدينه كان ينجم يحطم الاصنام كما حطمت طالبان تمثال بوذا الكبير، لكن هو ما عملهاش وخلى المكيين انفسهم يحطوا الالهه بتاعهم اللي في البيوت والالهه اللي برا الى غير ذلك. دخل النبي العمليه الاخيره كانت في الكعبه، هذا الكعبه المفتاح عند شخص برك، عند عائله واحده، عائله بني شيبه. دخل بنفسه الكعبه وباعتبار انه هو مش يدخل الكعبه وحده، مش الجمهور مش الشعب، الشعب ما عندوش حق للكعبه كما الطواف حول الكعبه مش الدخول لاسباب مقدسيه ما يدخل في موضوعنا، ربما يتم سي قبيل اكثر منه. بنا بالتالي دخل ونجم نعطيكم الحديث هذا. الحديث هذا شكون رواه؟ بكل بساطه رواه الحفيد نتاع صاحب المفتاح. الحفيد نتاع صاحب المفتاح هو نافع ابن شيبه ابن عثمان. مول المفتاح اسمه عثمان، ولده اسمه شيبه. اللي رواه الحديث لابو الوليد الازرق صاحب كتاب تاريخ مكه. كتاب تاريخ مكه على العلم هو كتاب تاريخ مكه من اوائل الكتب تكتب قبل البخاري. لازم قلت تكتب قبل البخاري كتاب تاريخ مكه. وزيد من ناحيه هذا زيد توثق الكتاب وثيق وكتبه واحد ابو الوليد الازرق هو مكي في لبنان. ثالثا الروايه هذه رواها على مالي المفتاح، مالي بين ظفرين سامحني في الكلمه، مالي الكعبه، السدنه من الكعبه. بالتالي كيف يحكي لك حكايه صاحب المفتاح نتاع اليوم على صاحب المفتاح نتاع امس اللي هو ابوه على صاحب المفتاح نتاع ولامس نتاع جده، خذها شبه يقينيه، اذا كان ما تاخذهاش يقيني. يقول نافع بن شيبه دخل النبي الكعبه فرأى صورة إبراهيم يستقسم بالأزلام، فقال قاتلهم الله جعلوه شيخا يستقسم بالأزلام. أمر بمحوها ارتبط بحيه، أمر صاحب المفتاح باش يمحي هاك الصورة هذيك، هاك التمثال البارز، هاك النحت البارز هذاك أمر بشيء. ومن بعد تلفت الجهة أخرى فرأى صورة مريم مع ابنها المسيح، فوضع يده عليها، ما تبرأش منها، باركها
وقال امحوا ما في الكعبة من الصور إلا صورة مريم والمسيح. ما فماش تناقض مطلقا، لأن الصورة الأولى مسجمة مع المقدس، ماهيش مسجمة مع المقدس الإسلامي، والتمثال الثاني مسجم مع المقدس الإسلامي. الكلام هذا عاود أبو الوليد الأزرق نفس الرواية نفس الحكاية عاودها عطاء بن أبي رباح، مع عطاء بن أبي رباح اللي يحكي على حاجة أخرى لكن في السياق هذا. يقول عطاء بن أبي رباح أدركت في الكعبة تمثال مريم. مش موجود تمثال مريم توا، أنا ما مش قلت لكم علاش مش موجود. أدركت في الكعبة تمثال مريم مزوقا في حجرها عيسى مزوقا، وكان تمثال عيسى ومريم عليهما السلام في العمود الذي يلي الباب. فقلت لعطاء أبو الوليد الأزرق قال لي عطاء صاحب الكتاب قال لي عطاء متى هلك؟ وقتاش تهلكت من التمثال هذا؟ قال في عصر ابن الزبير. شنو هي حكاية ابن الزبير؟ ابن الزبير عمل عملية انشقاقية على الدولة الأموية، مش على الدولة الأموية برك، عمل عملية انشقاقية حتى على الكعبة بتاع سيدنا محمد. كيفاش تقولوا؟ خاطر الكعبة هذيك جاتها فيضانات في عهد الرسول، في شباب الرسول قبل يولي نبي. الفيضان حطم الكعبة باش تعاود تتبنى، القصة تعرفوها. شكون عاود تخطيطها من جديد وفق التخطيط الإبراهيمي حسب الاعتقاد المحمدي، حسب اعتقاد النبي محمد. شكون عاود التخطيط البلان؟ لما كان شخص برك رجعوا له في قصه تعرفوها، القصه تاع كيساء والبقيه نتاعها، القصه تاع كذا. بالنسبه اللي يهمني كيساء ما يهمنيش، لكن اللي يهمني ان التخطيط اللي عاود عمله النبي محمد معرفته هو مش صاحب المفتاح. لا، علاش صاحب المفتاح ما عرفش التخطيط؟ ما نعرفش عليه، ينجم يضيع، ما نعرفش عليه. المهم أن استفاقت مكة الشاب محمد باش هو يعمل إعادة التخطيط، إعادة البلان. عاود البلان كيف؟ قالوا له النبي محمد عمل تجديد. شنو التجديد اللي عمله؟ أنه معناها في قريش في وقت من الأوقات ضمت الحجرة بتاع إسماعيل، وتعرفوا اللي حجر وتشوفوه تو في التلفزيون، ضمت الحجره بتاع اسماعيل لكن فيه قبور الى غير، دخلته في الكعبه كبرت. باهي ما نعرفش عليها شنو عمل، علاش عملت هكاك، بس ما تهمناش في السياق بتاعها. لكن النبي عمل استغل الفرصه بتاع الفيضان باش رجع الكعبه كما كانت قبل ما تكبر وتدخل معاها حجر اسماعيل. بالنسبه لعبد الله بن الزبير شو عمل؟ كيف عمل الدويله بتاعه في مكه؟ ايش عمل؟ رجع الامور كما كانت قبل محمد. افهم منها ثوره على النبي محمد، ثوره غير معلنه، ثوره دينيه غير معلنه، ثوره بين ظفرين، ثوره بين ظفرين. به اكثر من ذلك، ما هو النبي محمد خلى التمثال بتاع عيسى ومريم انا نحيه. je ne sais pas pourquoi، لكن واضح انه حط روحه مشرع في بلاصه محمد، حط روحه عنده موقف تشكيلي، موقف ديني في بلاصه النبي محمد. بالنسبه ما تعسفناش يقول لي عبد الله بن الزبير، نعطي في وقائع، نعطي في دي دوني. بالتالي الكلام هذايا عاود نفس الشيء نافع ابن شيخ. بالتالي الخبر نجم نقول لكم صحيح، نجم نقول لكم الخبر صحيح. الاستعادة مضطر خلي يكمل مثال العنصر اي مثال العنصر يعني هذا كل الحقيقه في تعميق او تجريد الوعي نستأنفوا مع استعاده، ثم عندنا حصه نتاع نقاش باش نتفاعلوا معنا. حبيت نقول لكم يعني انا بالنسبه للشيء اللي عمله عبد الله بن الزبير، معناها نوعا ما نجم نقولوا
يعني خطير، يعني عباره على ثوره دينيه، هذه ثوره بين قوسين ثوره دينيه. معناها ما هي ثوره سياسيه فقط، ثم جانب ديني في الثوره بتاع الزبير، ثوره بين ظفرين، شنو قيمتها، شنو باهيه خايبه، هذيك مساله تدخل في الجانب الديني والتقليدي، انا نحكي في معطيات. الشيء يعني بالتالي معناها في نظري الخاص معناها بالنسبه الموقف الديني، الموقف الفني المحمدي واضح ما كانش معادي للفن. معناها بالتالي معاداه لتمثال التماثيل استقسام ابراهيم الازلام ماهيش معاداه للنحت في حد ذاته، انما معاداه لمضمون معين، وفي نفس الوقت ما عندوش حق النبي او ما سمحش الروح باش يحطم صنميه معينه الا عن طريق اهل تلك القبيله او اهل تلك القريه او اهل تلك المدينه. يلزم هما يقتنعوا اللي الصنميه او اللي هذا الموقف التشكيلي هذاك خايب، وبالتالي هما يحطموا ويبنيوا موقف تشكيلي وموقف ديني جديد. بالتالي ولا مره صارت انه يعني يلزم مالي سيدي بوسعيد، سامحوني باش نحب نفتك شويه، مالي سيدي بوسعيد المهم يحطموا الضريح، مش غرباء يجي ويحطموا على فرض انه الضريح سيدي بوسعيد حاجه خايبه، على فرض. على كل حال انا حبيت نخلي معناها بالنسبه يعني موقفه من الموسيقى او موقفه من الجانب الموسيقي ما كانش موقف معناها ظاهريا، ما كانش موقف معادي، والنجم نراجعوا هنا ابن ماجه اللي فيه الكثير من مواقفه اللي تخص الجانب الموسيقي. الرسوم كانت موجوده في دار البشر، في الزرابي وفي كذا وفي واضحه الحكايه. علاش يلزمها الزربيه هذيك ما تبداش مقابلته وقت اللي يجي يصلي؟ معناها مش بالضروره هذه معاداه للفن، مش بالضروره، ما نجمش نبني عليها انه النبي عادي الفن، خاطر الزربيه ما يحبهاش مقابلته تبدا هو يصلي، مش بالضروره، يحبها وراه، يحبها ما يجيش، ما يجبرش تكون مقابلته والله مش بالضروره. نعم. مثلا معناها مش بالضروره موقف عدائي تجاه الفن التشكيلي. معناها حكايه حسنوا اصواتكم بالقران وحسنوا القران بالصوت الجميل، هذا عندها نفهم منها مش حاجه. معناها قال رسول الله كلمه حلوه، قال لعبد الله بن رواحه قالوا انت ستكون شهيدا في معركه ضد البيزنطيين في الشمال البلاد في تبوك، معناها كيفاش تمشي؟ حجالي نوع من الرقص، فحجل، مشى لصحابي اخر باش وقال له هناه حاجه اخرى، فحجل، يحب يقول نوع من انواع الرقص، يعني رقصه فيها، ما يهمنيش فيها نوع ولا مش نوع، المهم هو رقصه. فبالتالي يعني لهنا نولي معناها كيما فهمت الموقف الابراهيمي من الفن التشكيلي وما شفتش فيه تناقض بين بابل ومكه، يلزمني نشوف نفس الشيء معناها بالنسبه للنبي اخر يقول انا يعني على طريقه ابراهيم وانا على المسلك الابراهيمي. فهنا يقول قائل النبي محمد فتح مكه من هنا والوفاه بتاعه من هنا، ما صارتش يعني فرصه واضحه باش ينجم يكون مجتمع واضح، ما صارتش فرصه باش يكون ممارسه او يشرف على ممارسات تشكيليه وممارسات موسيقيه تعبر على جوهر الموقف بتاعه والفن، ما صارتش الشيء هذا، خاطر سرعان موفيه. من ناحيه اخرى صارت المشكله من الزبير، لكن مشكله اخرى واللي هي الاعوص والاعمق اللي هي المشكله
نتاع التحالف نتاع الامويين مع الملكانيين، المذهب الملكاني. المذهب الملكاني اللي هو المذهب بتاع بيزنطة هو مذهب يحرم الايقونات. المذهب الملكاني هو مذهب يحرم الايقونات. فما شكون يقول يحرم الايقونات، يحرم الصور، على خاطراش بيزنطة تحب تحافظ على الذهب، واغلب الايقونات كانوا يتعاملوا بالذهب. يظن لي موقف ماهوش دقيق، على خاطراش ينجموا الايقونات يصير قرار من طرف البابا الاعظم باش الايقونات تكون بالخشب ولا بالحجار، ماهيش مشكل. اما تحريم الايقونات كان في المطلق، ما كانش يهم هذا. الحقيقه ان المذهب الملكاني كان مذهب متشدد في تجسيم الاله. بالتالي الاله اللي خلق الكون عنده ايدين وساقين وعنده عينين ودين الى اخره. بالتالي هن نرفعوا المشكله نحرموا التصوير باش ما يمسش التصوير حاجه اسمها الاله اللي هو عنده يدين وساقين وعنده جسم كما البشر. معناها هذا المهم، هذا ما يهمناش. علاش المذهب الملكاني معناها علاش المذهب الملكاني يحرم التصوير؟ هذه بس ما تهمناش في موضوعنا اليوم. لكن اللي يهمني شنو ان الدوله الامويه بل الوالي الاموي في العهد الراشدي عمل تحالف مقدس مع القيصر بعد فتره تاع حروب، ولات هدنه، ولات علاقه صداقه وعلاقه حلف. معروف الشيء هذا في الكتب التاريخيه، نجموا نرجعوا للطبري نتاع الولايه، فتره الولايه وفتره نتاع الدوله الامويه. الحلف المقدس بين بيزنطة الملكانيه وبين الوالي الاموي ثم الخليفه الاموي في سوريا، هذا شنو الطلب؟ الطلب ان من 14 مذهب موجوده في سوريا للاسف الوالي الاموي ثم الخليفه الاموي ما يولي صديق، ما يناصر كان البابا او رجل الدين الاعظم نتاع المذهب الملكاني، المذهب السرياني كان يقمع فيه، كان يضطهد فيه كما هو مضطهد في بيزنطة، كما كان مضطهد في سوريا قبل الفتح الاسلامي، وكان المذهب الماروني مضطهد، وكان المذهب ما نعرفش شنو هو مضطهد. بالتالي 14 مذهب مضطهدين، وفما مذهب واحد عنده قيمه، ودليل على ذلك رئيس الوزراء عفوا يقولوا كاكا الوزير الاكبر كان ديما الخليفه الاموي، كان ديما واولهم يوحنا الدمشقي اللي هو ملكاني، واشرف على عمليه تقتيل ومجازر فظيعه في حق الكثير من المسيحيين والكثير من الفرق المسيحيه. فبالتالي قرار من الدوله الامويه، وهذا قرار عجيب، قرار من الدوله الامويه في تحريم التصوير حتى على المسلمين. التصوير كان مباح عند المسلمين، اصدر قرار من الوالي الاموي ثم من الخليفه الاموي، والقرار هذايا تعاود برشا مرات من طرف الخلفاء الامويين، سواء كانوا خلفاء طيبين ولا خلفاء سيئين من الناحيه الاخلاقيه، كانوا يحرموا التصوير على الجميع. حرام التصوير على المسيحيين باعتبار ان المذهب الملكاني يحرموا الواه هذا الكل، وحرام على المسلمين. الواه هذا الكل داخله في الحلف المقدس مع بيزنطة. عندها الحق في ذلك الدوله الامويه وما عندهاش حق، هذا مساله ما تدخلش في حديثنا اليوم. لكن هذا اللي صار، وفي نفس الوقت ثم تناقض. الخليفه الاموي يحرم التصوير خارج القصر، لكن داخل القصر يمكن ندخلوا القصور الامويه الموجوده في الريف، في ريف دمشق، ولا الموجوده في قلب دمشق نفسها، ولا في الريف من الاردن ولا الصحراء الاردنيه، نلقاو نقوش ساسانيه، ونلقاو عفوا مش نقوش، نقصد رسوم ونحوت متاثره بالفن الساساني، متاثره بالفن البيزنطي، متاثره بالفن اليوناني. نراو آلهة ما الإغريقية خاصة، إلهة ما الفينيقية، وكذلك فينوس إلهة الجمال عند الرومان وعند البيزنطيين، عند البيزنطيين قبل المسيحية. بالتالي الذي يحرم خارج القصر مباح داخل القصر. الأمور ماهيش داخلة في التزام الديني غلط، لأن هشام
اللي حط المصحف تحت ساقيه اللي تعرفوا الناس الكل ومزق المصحف هشام بن عبد الملك اللي هو في حاله سكر شد المصحف وقطع. هو في نفس الوقت قطع ريوس برشا مسيحيين لانهم ماتوا في التصويت بامر مش بامر باقتراح من رئيس الوزراء، باقتراح من يوحنا الدمشقي قطع ريوس. بالتالي معناها نجم نقولوا نحكي ما عندهاش علاقه بالتزمت الديني، ما عندهاش علاقه. اما بعد كلمه التزمت الديني الاسلام اخرى ونمروا بسرعه باش نشوفوا المشكله بتاعت الاضطراب في علاقه الفن بالمقدس في الاسلام. الحاجه الثانيه بالنسبه للعباسيين، مع العباسيين مشكله الحلف المقدس القانوني مع بيزنطة ما عادتش موجوده. بيزنطة الملكانيه، بيزنطة الارثوذكسيه بلغتها المعاصره ما عادش الارثوذكس قبل ما يوليوا يسمحوا بالتماثيل، قبل ما يوليوا يسمحوا بالايقونيين كانوا يمنعوا الفتره طويله. تقولوا لي كيفاش؟ لا قلت لكم مع العباسيين الامور تغير. كيفاش الامور تغير؟ مع العباسيين الفن ولا مباح، لكن مش فن على الطريقه السليمانيه ولا الداووديه. اعملوا آل داوود شكرا ولا يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب. لا ما عندهاش علاقه بالدين، لكن مباح. الفن ما عندوش علاقه بالدين الاسلامي لكنه مباح. كيفاش مباح؟ معناها الاعتبارات انه رجل الدين العباسي ما عادش يهتم، ما يهتمش، يهتم الاموي. رجل الدين في العهد الاموي يهتم بالاخلاقي، رجل الدين في العهد العباسي يهتم بالعقائدي والجدل العقائدي بالمعتزله وبين الاشاعره وبين كذا وبين كذا. تعرفوه مين؟ الفقه ظهر بعد المواقف الفقهيه الحاده ولا غير الحاده، القطعيه ولا غير القطعيه، متشده ولا مش متشده ولا معتدله حسب التقييم الشخصي، ظهرت من بعد المذاهب الفقهيه. اللي ظهر قبل رجل الدين كان اما رجل دين اخلاقي يلوي على الوعظ، والا فيما مرحله متقدمه في العهد العباسي الصراع العقائدي والجدل العقائدي. مع المباح او الاباحه للفن، مش الالتزام الفني بالدين ولا معناها علاقه عيسى بمريم ولا كذا، لا. بالنسبه لهذا الكل كان خاصه ازدهار الفن مع المانويين. ماني هو نبي فارسي او رجل دين فارسي كبير. المانويين كانوا عندهم علاقه قويه مع الدوله العباسيه، كانوا شاركوا في تاسيس الدوله العباسيه وكانوا مقربين من الدوله العباسيه قبل ما تقع فيه المرسل. الماني ما هوش مجرد رجل دين في المذهب في المذهب الفارسي، في الدين الفارسي اللي قبل الاسلام. ما كانش مجرد رجل دين، كان فنان تشكيلي كبير، وبعض اعماله التشكيليه تو موجوده في ايران وافغانستان واسيا الوسطى، وخاصه البعض منهم في اسيا الوسطى، خاصه في اسيا الوسطى. بالنسبه لماني الاحفاد نتاعو والاتباع نتاعو بقاو فنانين كبار من ناحيه في الفن التشكيلي، بقاو فنانين كبار ونجموا باش يحطموا اسطوره التفوق الصيني في النحو، التفوق الصيني في ذهن اهل الشرق. الصيني ما فماش يكون كيفه في النحو. هذه الفكره السائده في الشرق، لأن الصينيين كانوا النفوذ نتاعهم كبيره وعظيمه. بالتالي ماني كيف فكر في حاجه اسمها الرسوم الصغيره والنقوط الصغيره، ونفكروا في الجانب الفني والجمالي قبل ما نفكروا في الجانب العظمه، كانت ثوره فنيه في العصر هذا. المانويين في بغداد عملوا انجازات تشكيليه معينه، لكن من سوء الحظ بعد المأمون صارت فيهم مجزره كبيره، اتهمتهم العباسيين، العائله العباسيه اتهمتهم في الخيانه، اتهمتهم محاوله الاحتلال، وصارت فيهم مجزره كبيره. ولا اي معنوي، سواء المعنوي هذاك موجود في بغداد ولا موجود في اسيا الوسطى ولا موجود في ايران ولا موجود في السند ولا في الهند، هو مباح، هو هادر دم. بس اصدر فيه الخليفه العباسي امر او الخلفاء العباسيين، ودارت الحكايه هذيك قرابه 100 سنه تقريبا. بالتالي الفن التشكيلي ولا حرام؟ علاش ولا فن حرام؟
لانه مرتبط المانويين اللي هما خانوا الدوله بين ظهرين، خانوا الدوله نوعا كبير، خانوا الدوله ما خانوش. بالتالي من هنا التشدد نتاع بدايات الفقه العباسي مع المانويين. وعندي ادلتي على الموقف هذا، لانه نفس الفقيه اللي هو الشيباني اللي هو اصدر اول فتوى واضحه بتحريم التصوير هو نفسه اللي اهدر دم نتاع المانويين. ما نجمش نفصل بين زوج فتاوى، هل كل معنوي كان موجود في بغداد؟ هل كل معنوي هو موجود في السلطه؟ مش كل معنوي موجود في السلطه. فما معنويين يعيشوا في اسيا الوسطى ما عندهمش حتى علاقه باللي صار في بغداد، من محاوله انقلاب عسكري ولا نوعا بها صحيحه ولا غلطه ما صاروا. يعني المعنويين اللي في بغداد علاش نحملوهم المصيبه اللي المعنويين في اسيا الوسطى ولا في ايران علاش نحملوهم المصيبه اللي صارت اللي عملوها وخيانوا في كذا. يعني المصيبه اللي يعني بالتالي ما نجمش نحمل فئه معينه مصيبه عملوها وخيانوا في بقعه اخرى. معناها بالتالي نجم نقول ان الموقف من المانويين كان خطير جدا، ومعناها هذايا اللي استتبع تشدد اول من طرف الشيباني، ثم بقيه الكثير من الفقهاء في العصر العباسي. لكن في اللول في اول العصر العباسي هذه كل ما كانش موجود. مواقف نرجعوها رجال الدين الاوائل في العصر العباسي ما كانوش ضد التصوير في حد ذاته، بالعكس. نلقى ابو عبد الله المدني في عهد المنصور وقت المانويين في الطنبه بتاعه، نلقى ابو عبد الله المدني من اوائل فقهاء الدوله العباسيه. شو يقول؟ يقول اللوحه الفنيه والتمثال عنده قيمه اقتصاديه وتدخل في الدوره الاقتصاديه الرئيسيه. هي فكره جديده. احنا الى حد الان اغلب الاقتصاديين عندهم هما الانتاج الفني ما يدخلش في الدوره الاقتصاديه الرئيسيه. يعني فكره التقييمات دي القرن العشرين. يعني ابو عبد الله المدني كما يقول اللي الشرطي يدخل في العمل الشرطي يدخل في الدوره الاقتصاديه الرئيسيه اللي هي السوق. الدوره الرئيسيه الاقتصاديه الرئيسيه يدخل فيها عمل الشرطي والعمل الامني، كذلك العمل الفني يدخل في الدوره الاقتصاديه الرئيسيه. هذا ابو عبد الله المدني. نمشي ننجز بعد عصر المأمون، معناها بعد الامين شو اسمه، بعد المأمون شو اسمه؟ سامحني المتوكل. بعد المتوكل يعني حفيده ولا ولد؟ بالضبط، مع المتوكل المسرة اللي صارت في عهد المتوكل. فبالتالي النجم نقول اللي يعني اللي الموقف من المانويين جاب مشاكل كبيره. باش نختم النجم نقول اللي الاضطراب الحاصل اللي سبب فيه ابن عباس، النجم نقول وقفوا عند حده جلال الدين الرومي. جلال الدين الرومي رجعنا من جديد للمربع الاول، ما فماش فصل بين الفن والمقدس. اسمه جلال الدين الرومي شنو يقول؟ مش تكتفي معناها بمشهد برك عن جلال الدين الرومي ولا زوج مشاهد. اللي هو جلال الدين الرومي هو فقيه، رجل دين، فنان تشكيلي، متصوف، زفان، سيتادير زفان، كوريغراف، سيتادير كوريغراف، زفان يعني يعمل الزفن اللي هو صناعة الرقص. كوريغراف زفان كوريغراف يصنع الكوريغرافي، يصمم الكوريغرافي. فبالتالي ابن الرومي اللي هو مثقف كلي بلغة ساعته، هو مثقف كلي. هالمثقف اللي هو زاد مناظر سياسي باعتبار انه شارك في المقاومات الاولى ضد المغول من جهه الشرق وضد الصليبيين من جهه الغرب. بعد ظاهره احد الايام يحكي عليه تلميذه الافلاكي، بعد ظاهره احد الايام كان احد الموسيقيين يعزف على الكمان، وكان الشيخ يعني جدير الرومي شيخه هو، وكان الشيخ يستمع باهتمام كبير. دخل أحد الأصدقاء فقال له: كف عن هذا يا شيخ، فإن المؤذن يؤذن لصلاة العصر. قال جلال الدين: لا، فإن هذا أيضا صلاة العصر، كل منهما يتحدث إلى الله،
وهو يريد الأول ظاهريا لخدمته، والثاني يريده لحبه ومعرفته. بالتالي فماش فصل يا رب. عازف الكمان ولا عازف اللحن، عازف الأذان، عازف الكمان ولا عازف الأذان، كيف هذه الموسيقى وهذه الموسيقى، هذه نداء للإله وهذه نداء في اتجاه الإله. ما كانش يفصل، كان يعيش الحياة اليومية. يعني يحكي عليه صلاح الدين زركوب اللي هو تلميذ آخر، معناها يعني إن شاء الله سي قابيل عنده تلاميذ كما هكا يدوروا له اليوميات بتاعه، بحيث معناها نجم نلقاو منها شيء آخر نهار، ولا ما عندكش تلاميذ من نوع يكتبوا لك يعني اليوميات بتاعه. فبالتالي صلاح الدين زركوب يحكي في المذكرات بتاعه كان هو يمر في السوق في الاسواق ويسمع في الايقاع نتاع الواحد، يسمع في النحاس، يسمع هو يعمل في الشيء هذاك. وعمل جلال الرومي يطلعها قصيده من لحن زبرها، لقد زبرها، طلع في اللحظه ذيك، عمل كومبوزيسيون، عمل لحن، والاوركسترا خدت، وقاموا الجماعه والحلقه ولات صوفيه، ولات فيها موسيقى ورقص وامور منظمه، كل حد شنو يعمل، ما فماش فوضى، لا، كل حد شنو مهمته، فكر الشوق الموسيقيه، فكر الاوركسترا الصوفيه الموسيقيه الرقصيه كلها فيها دعاء ووسط وكذا وكذا. يعني صارت برشا مرات، دخل مره يستنى في شادة الصف قدام الرحاء، يستنى باش يحب يرحي شويه قمح، هو يسمع في الرحاء والرحاء تدور والموسيقى دارت، يعني يطلع الموسيقى ما يفصلش بين اليومي والموسيقي، ما يفصلش بين الديني والفني، ما عندوش الشيء هذا، ما عندوش. رجعنا للمربع الاول مع جلال الدين الرومي. معناها قال اني اسمع الرحاة تقول سبوح قدوس، يلا نبدا، يعني هيا نبدا نشيدنا الجديد. أنا نسمع فيها بنفسي تقول سبوح قدوس، خليني بداية القصيدة سبوح قدوس، وتبنى عليها قصيدة كاملة وكومبوزيسيون كاملة. بالنسبة لي هو ماهوش قاعد يعمل في حاجة من عامل راسه، بالنسبة لي هو هذاك استرجاع للنداء، ألست بربكم؟ ربي نادانا واحنا بيزلنا ما تخلقناش، قال لنا ألست بربكم؟ معناها في آية قرآنية معناها معقول حافظين، قالوا بلى شهدنا. يعني هو قال ألست بربكم، قال لكن العجينة هذيك الطين هذاك قالوا ألست بربكم؟ جاوبوا الطين اللي هو إحنا، قالوا بلى قد شهدنا، بلى شهدنا، سورة الأعراف. فبالتالي معناها بالنسبة لي هو هذاك الرد بتاعي، أنا سمعت موسيقى ورديت، بالتالي أنا مجرد نعمل في استرداد واسترجاع للنداء الإلهي الأول. معناها بالنسبة لي هو معناها معبي بالآلات، ما فماش جل القصائد بتاعه معبية بالآلات الموسيقية حتى من الناحية المجازية. معناها بالتالي نجم نقول أنه معناها مع جلال الدين الرومي ومع الزفان الكبير اسماعيل الانقراوي اللي هو من كبار التلاميذ بتاعه، عمل ديكوريغرافي لتوا من حسن الحظ، يعني الطريقه المولويه والطريقه النقشبنديه ايضا، مع ان كلمه نقشبند يعني الرسام، نقشبند باللغه الفارسيه نقشبند معناها الرسام. فبالتالي نجم نقولوا مع المتصوفه الكبار او العرفانيين الكبار باش نخرج منها معناها غير العالم، خاطر احنا نحكيو على اليسار، ما بدناش نحكيو على العيسويه باغ اكزومبل ولا حاجه، هذاك يولي حديث اخر وعمق اخر وخطبه اخرى. فبالتالي نجموا نرجعوا لاسماعيل الانقراوي اللي من حسن الحظ ومن سوء الحظ عفوا كلامه باللغه الفارسيه للاسف الى حد الان ما ترجمش اللغه العربيه، هو تركي لكن يكتب باللغه الفارسيه. اسماعيل الانقراوي مثل الانقره، وللاسف
ما ترجمش بالعربي، وللاسف نلقاه عند ماياروفيتش كامل. يعني للاسف معناها لقيته بالفرنسيه وما لقيتوش للاسف بالعربيه الى حد. المهم انا كل حال ترجمته بالفارسيه العربيه. هل ترجمتي سقيمه ولا سليمه؟ هل هي نقصد وصلت لحقيقه الكوريغرافي بتاعه ولا لا؟ ما عنديش فكره. على كل حال المهم انه اللي يهمني باش نختم مع ونختم فكره بسيناجي جلول قالها، وانا حاولت باش نلقى لها اكثر ادله واكثر ترابط، خاطر هو كان عنده نيه ناجي جلول باش نخدم حديثي بالفكره هذه. ناجي جلول ركز على انه على زوز حاجات، على انه كيفاش لخصني سي مراد شو قال؟ هو في المعرض حكيت عن الصورة في علاقتها بذات الرسول صلى الله عليه وسلم، معناتها أنه جسد صورة الرسول صلى الله عليه وسلم في إيران الصفوية 15، لكنه هو أثبت أنه في العصر السلجوقي في القرن 14 عند السنة كذلك في تجسيمات لصورة الرسول وجابها موجودة في شكل من المنام. هذا خلانا نراجعوا صفة جذرية علاقة الفن بالمقدس. هذا احسن رقم. انا التقطت الفكره هذيك وخذيت النص كامل بتاعه، صورته من المعهد الوطني للاثار، وشنو لقيت؟ استغليت الفرصه، وكان الهدف بتاعي مش الهدف بتاع ناجي جلول، حبيت نشوف ماشي تطور في الوعي بتاع المسلمين بالفن التشكيلي. شنو لقيته؟ لقيته من الاول فما بدايه مضطربه، لانه سي ابن عباس مضطرب وقالوا مقصوا الريوس وقالوا كذا. من الاول فما بدايه مضطربه للفن التشكيلي. من بعد الاضطراب اللي دار معناها اكثر من 3 قرون، صارت مع المتصوفه صارت عمليه يمكن نقول ولاد الامور ما عادتش فيها اضطراب، ما عادتش فيها نعمل عمل فني وانا خايف وعندي عقده الذنب ويدي على قلبي يمكنش باش ندخل النار وكذا. من بعد ولات وقت اللي انا مش نعمل الفن راه مش ندخل به للجنه، ولات يقينيه، وليت واثق من نفسي، ما عادش عندي مشكله مع نفسي. مع المتصوفه ولات ما عادش عندي مشكله مع نفسي. اعطيت ثقه في نفسي، واعطيت ثقه في العمل الفني، واعطيت ثقه في علاقه الفن بالمقدس. الامور بدات تتطور مع اكتشفت مع العهد السلجوقي فما الاباحيه ورجعت النظر. ما عادش المعنوي هو اللي يصور، بل المسلم هو اللي يصور. هذا تطور جديد ما تفضلوش للاسف لا جديد. ما عادش المعنوي هو اللي يصور، بل انا المسلم الذي اصور. هذه حاجه جديده وهامه جدا. الحاجه الثانيه اللي صارت بعد العهد السلجوقي عهد المباح، ولات في العهد المغولي العهد السني المغولي، من العهد السني السلجوقي ولات دخلنا في المباح مع الاحناف ومع الماتوريديه. المذهب الماتوريدي كان يبيح الرسم والمذهب الحنفي. من بعد مع الهند المغوليه ما عادش مباح ولا شبه واجب ديني، مع السياق الصوفي، مع السياق العرفاني، مع السياق الغنوصي، نجم سي فقري يناقشنا في هذه، مع السياق العرفاني، مع السياق الصوفي، ولا شبه واجب ديني، ولا مش مباح، بل احيانا باش نكمل شخصيتي يلزم عندي جانب فني في الحكايه. بالتالي مع الهند المغوليه دخل الجانب الغنوصي، تراكم الشيء هذاك في مدرسه هارات. مع مدرسه هارات وقع الانزياح من المباح. هارات للاسف موجوده في افغانستان. وقع الانزياح بين المباح الى الضروري، ولا الفن ضروري. ما عادش الفن مباح، كان الفن حرام او شبه حرام، وبعد الفن ولا مباح، وبعد الفن ولا ضروري او شبه ضروري. بعد نحكي لك في وعي مش في نحكي لك في النص. فبالتالي مع الضروره هذيك مدرسه هارات، وتطورت مدرسه هارات انتقلت للدوله الصفويه. الشيء اللي لاحظه ناجي جلول صحيح، اكتشفت انه صحيح. وجه الرسول نشوفه في اللوحه السنيه، ووجه الصحابي نشوفه في اللوحه السنيه، ووجه الصحابي ووجه الرسول ووجه المقدسين ووجه الرسول خاصه يتخطى في ايران الشيعيه او في ايران الصفويه بالاصح.
معناها كما يقول الشيخ جلول افكارنا لازم نراجعوها. وقتاش ولا الشيعي يوري في وجه الرسول ولا وجه حجر المعادي توطوا كيف نية الظروف كيف نية السياقات. ربما هذا يكون خارج الموضوع هذا نخصص له وقت اخر. علاقه الفن بالمقدس عند المسلمين في القرن العشرين والقرن الواحد والعشرين نبداوها بمحمد عبده اللي كان يرى الفن مباح وضروره، مباح وضروره، ثم يصير السقوط مع محمد رضا. نرجع للعمليه اخرى انه الفن حرام مع محمد رضا، عفوا رشيد رضا عفوا. وبعد رشيد رضا يجينا محمد قطب في الخمسينيات يقول لنا السينما لا يمكن ان تكون دينيه، لا يمكن ان تكون مباحه. الرسم والفن التشكيلي لا يمكن ان يكون حلالا، لا يمكن ان يكون حلالا. الموسيقى كذلك. الفن الوحيد الذي يمكن ان يكون حلالا هو الشعر والنثر. فبالتالي ندخل في خماضه جديده ومعركه جديده توصلنا لطارق رمضان وتوصلنا لعلي عزت بيجوفيتش. هذاك نخليوه اذا كان تحبوا نهار من نهارات وحده اللي نلخصوا مثال سيدي علي سيدي. نعم نلخص ماذا؟ نلخص. قلت من الاول اللي الفن المقدس ما كانش فصل من هناك. الفصل صار من بعد في ظروف تاريخيه مع في الغرب في سياق معين، في الشرق في سياق اخر. اللي شيء يقول انه في النص القراني ما فماش عدائيه واضحه تجاه الفن. فما موقف اعتراضي صحيح تجاه وظيفه استرهابيه سماها صوت الشعراء للفن في العهد في مصر الفرعونيه، واسترهبوهم. يسيبها كان فما شكون حافظ القران. المهم عمليه الاسترهاب، عمليه اخضاع الناس بالفن عن طريق في الدوله الفرعونيه، والشعراء يتبعهم الغاوون. عمليه استرهاب الناس من الموقف الديني الجديد من محمد والاسلام، عمليه اقصاء الناس على الدين الجديد عن طريق الفن الشعري في مكه. مع العلم يلزم يقول لكم ان في مكه الاول مره المكي يبدع الشعر. الاول مره شكون السبب؟ هو ظهور الدعوه الجديده. عبد الله بن الزبعري المغادي والشاعر الجديد كثير من الشعراء الجدد في مكه اللي هم مع الرسول، وفما شعراء اخرين ضد الرسول. بالتالي على الاقل عمل زي ظهور الاسلام انه خلى مكه تنتج الشعر بعد ما كانت مكه تعمل عكاظ باش تجيب الناس تعطيهم الفلوس من اجل القائهم بالشعر وهي ما تنتجش الشعر. فبالتالي ما فماش، بالعكس يعملون لهم ما يشاء. بالتالي عندك الحريه المطلقه باش تعمل ضروره في العمل الفني الى درجه الضروره مع سليمان مع داوود. فما كذا. بالنسبه للنبي محمد شفناه في المقطع اللي ديما نشوفوه ضد المصورين، صحيح ضد المصورين، لكن اللي يصوروا استقصاء للاسلام. بالتالي عبد الله بن عباس عمل له قص، وللاسف المشهد المقطع الديتاي اللي هو قصه من دخول الكعبه عبد الله بن عباس للاسف ما زلنا محتفظين به، والمشهد كامل ما نعرفوش على عمليه دخول الرسول للكعبه. من بعد قلت ونلخص ان مع عبد الله بن الزبير وقعت عمليه انقلابيه على الموقف الفني للرسول، فوقع القضاء على كعبه الرسول وبناء كعبه جديده. الكعبه اللي احنا عايشين فيها توا رجحنا عدو عبد الله بن الزبير اللي هو الحجاج بن يوسف. رجعت الكعبه كما كانت مع الحجاج بن يوسف، هي من تناقضات الدهر. مع النبي ثم رفض لتمثال ابراهيم يستقسم بالاصنام، وقبول لتمثال مزوق افهم مش معناها مزوق لعيسى ومن قبول ورفض. افهم يراو الرسول يقبل الفن ويرفض الفن، ما عندوش موقف حدي، ما عندوش موقف قطعي، ما عندوش موقف وحداني. ويعني مع الامويين قلنا الحلف المقدس مع بيزنطة خلاها تحرم الايقونات وتحرم التصوير على المسلم والمسيحي على السواء في سوريا
ثم بعد ذلك في كل العالم الإسلامي الذي تسيطر عليه. مع الدولة العباسية جعل مباح، لكن المسلم إنسان ممارسته للتصوير بحكم التحريم الأموي، ودخلنا مع المانويين، لكن المانويين سرعان وقع تقتيلهم، بالتالي وقع تحريم التصوير تحريم فظيع في بغداد من طرف الشيباني ثم بعد الشيباني. مع العلم قبل الشيباني أبو عبد الله المدني على سبيل المثال معناها عنده موقف آخر من فن التشبيه والفن الموسيقي وغيره. مع العرفان، مع الغنوصية، مع التصوف بلغة أخرى، دخلنا في سياق آخر خاصة مع المثقف الكلي عبد جلال الدين الرومي، وقع بناء جديد للنظرية الدينية ضمن وأدمج داخلها الموقف الإيجابي من الفن. وقلنا اللي هالموقف الإيجابي هذاك استتبع أن المسلمين ولو هم يرسموا ما عادش الفرس المجوس هم اللي يرسموا، الفرس المانويين هم اللي يرسموا، لا أنا نرسم. فما فرق كبير بين الرسم المانوي والرسم والمنمنمات الإسلامية، فرق واضح جدا. الإيراني المجوسي والإيراني الصفوي اختلاف فظيع واختلاف شاسع ما بيناتهم. الهندي الهندوسي والهندي المغولي فرق كبير ما بيناتهم في الرسم، فرق واضح. بالنسبة يعني العملية تطورت حتى وصلنا للابوجي للتجريد. فما عملية تجريدية مع الصفويين وصلنا لها، لكن سرعان ما طاحت. ما هو ظروفها باش نقول لكم علاش طاحت اللامينياتور الإسلاميك، ماهوش وقته. اللي يهمنا هو هذا، وشكرا سامحوني كمان طولت عليك. صح ممكن هذا في اطار الحوار تو بطبيعه الحال هو الكلمه لكم تو مع صديقنا والزميل الاستاذ عادل الكحله قدم في الحقيقه محاضره تبدو معقده نسبيا، ولكن طبيعه الموضوع ما نجمناش نفصلوا حتى ولو اجرائيا بين المقدس من جهه والدين من جهه ثانيه. اذا تبدو خير بيداغوجيه، ما لقيناش مستويات معينه، ولكن هذاك طبيعه الموضوع. بالرغم انه معناها تحدث عن المقدس الديني الاسلامي فقط في الفضاء في الثقافه العربيه الاسلاميه، لم يتحدث كثيرا عن المقدس في الاديان الاخرى في علاقه بالفن، خاصه الرينيسانس عصر النهضه اللي عنده علاقه كبيره ياسر بالنقد الديني، وهو الذي انتج ما يسمى بالثوره الفكريه في اوروبا، وهذا عنده دور كبير برشا. بالرغم من كل هذا شوفوا مدى صعوبه الفكره. عندي ملاحظتين اساسيتين ثم باش نعطيكم الكلمه. الملاحظه الاولى هو انه الحكام السياسيون يمثلون حاجزا ابداعيا تجاه الرعيه. لاحظوا ماذا فعل الخليفه الاموي، حرم الذي لم يحرمه لا القران ولا السنه النبويه. كيف بالضبط معاويه ابن ابي سفيان هو الذي ورث الحكم ليزيد، وتعرفون من هو يزيد. هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه تتعلق بالفقهاء. الفقهاء اللي يحكي عليهم عبد الله العروي اللي يمثلوا طوبى الفقهاء هو حاجز معرفي في ثقافتنا العربيه الاسلاميه. ليس الفقهاء هم الذين يعلمون الدين بتاعنا، اغلب الفقهاء هذا اللي يتحدث فيه عبد الله العروي مش انا اتحدث فيه كانوا حاجزا امام المعرفه، وذا اكدته الدراسه التحليليه نتاع صديقنا سعد الكعب. انا اقترح ان تكون لائحه نتاع 5 تقريبا او 6، ثم لائحه ثانيه معناتها اللي يحب يتدخل يعرف معناتها يقول اسمه وبالترتيب ما تحاش نحترم الترتيب هذا. تفضل مدام مرديش دقيقه ناخذ 5 شكون تفضل سي عادل. قلت عمك ولا عمك؟ شوفوا الجانب هذا. تفضل سي علي. سي علي. تفضل سي عادل. مازال واحد برك ثم لائحه ثانيه ثم سيدي ميسي. نبداو اولا مدام مرديش. تفضل. انا استفدت جدا من المحاضره هذه ونورت رجعت في الفن. انا الاولى ما راش بين الدين والفن فما تناقض كل. فما حاجه واحده ما فهمتهاش في الكعبه في السيد ابراهيم استقسام الاسلام اللي ما فهمتش فيه. فهمت هذه الحقيقه صراحه.
تكويني علمي هذه أنا أخطأت باش تحصل هذه. أما ناخذ قلت شكرا. هذا يعني هذا يعني هاي سعاد الخوش. بس تدخل في 3 نقاط. النقطة الأولى هي حسب العلاقات اللي تمس المعتقدات، أي حاجة فنية تمس المعتقد تولي هي المحرمة. من غير ما تبعد عن المعتقد تولي حسب الاجتهاد. النقطة الثانية هي في طرف الوجه أي فن يمس المعتقد يولي محرم. إذا ما يمسش المعتقد هذا رأيك ولا رأيي؟ بس النقطة الثانية اللي شرحتهاش تغافلت عنها أو هم العلماء الأربعة، الإمام مالك والإمام الفقهاء الأربعة، معناتها ما بديتش ما تركوش الموقف، ما تركوش التحريم والنقطة الأخيرة هي ما عندي تساؤلات على خواطر على ملاحظات لا أتجاوز الأستاذ في علمه، ولكن سأحاول. لدي تساؤل حول لماذا ركز الأستاذ على عبد الله بن عباس لمناقشة الدين المقدس في وقت أن نلاحظ أن في نقاشاته مع أي شخص يتبنى موقف ديني يحرم الموسيقى ويحرم الفنون عامة يستجدي إما بموقف معاذ بن جبل أو بعبد الله بن مسعود. عبد الله بن مسعود الذي قال أن له الحديث المذكور في القرآن هو الموسيقى وبذلك هو حرام، ومعاذ بن جبل الذي عندما سئل عن نفس الآية قال حرام حرام حرام. يعني حرام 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 كذا ثلاث على الحديث. هو تساؤل ممكن أن نفسي عندي الإجابة. يعني الشيخ عبد الحميد الشعراوي في مصر قال أن إجابة ذلك هي في أسباب نزول الآية. لا معرفش تكون نجمي صححني الآية لا أستذكرها كاملة في سورة البقرة يشترون به لهو الحديث يبغون به عن سبيل الله. الشيخ عبد الحميد الشعراوي قال أن هذه الآية نزلت كان هناك بعض من سادة قريش أن في بداية الدعوة المحمدية كان الرسول صلى الله عليه وسلم في القرآن يعني نزلت في السور الأولى نزلت كثير من القصص القديمة عن قصص الأنبياء القدم، عن قصص ملوك قدم، وكانت آيات موزونة. يعني فهناك من اتهموا بأنه شاعر وهناك من اتهموا يعني بأنه مؤرخ وسمع مجرد بعض القصص. وعندما تكاثر الناس حوله يعني واقتنعوا بالقصص التي يحكيها أو بالصور التي يحكيها، استجد سادة قريش شعراء وحكاة ويعني ناس تعرف التاريخ أكثر، أتوا بهم إلى قريش ودفعوا لهم النقود لكي يجلبوا الناس حولهم. يعني ظنوا أنهم سيحاربون بنفس السلاح. الشيخ عبد الحميد الشعراوي يقول أن تلك الآية بالذات نزلت في هذا السياق. يعني تستطيع أن تخرج من التحريم. يعني مش عارف يعني الشيخ عبد الحميد الشعراوي سيكون هو في النقاش مع عبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل حول المقارنة بين سيدنا إبراهيم وسيدنا سليمان. سيدنا سليمان كان الجن والناس يصنعون له الأمثال ويعني فلنقل النقوش الفنية تأثرا به. سيدنا سليمان هو الملك النبي وابن داود، يعني أعظم أنبياء اليهود، كانوا يقدسونه في قوة في الحكمة كانت له العديد من المعجزات. لم تكن تلك الأصنام حتى التي يصنعون له تقديسا لتلك الأصنام، فكان تقديسا له، كان احتراما لسيدنا سليمان ولأبيه أعظم ملوك اليهود. بينما سيدنا إبراهيم عندما حطم الأصنام سيدنا إبراهيم عندما بنى الكعبة كان ذلك
امر الهي، ولم يبنها كفنان، لم يقم هو بالتصميم ولم يتوقع هو التصميم، كان ذلك بامر الهي.